بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. يسرني اليوم أن أكون موجود في التقية القادرية الرفاعية العلية. نعم. في منطقة الغزالي. أحسن. اسمي افتخار أحمد حافظ القادري. نعم. إنني مؤلف كتب، الحمد لله أنا ألفت 70 كتابا ما شاء الله. وزرت عدة. في أي مجال تألف شيخنا؟ كل مراقد الأولياء والصالحين في البلاد الإسلامية. يعني تألف عن المراقد؟ عن المراقد. نعم. عن الجوامع، عن التاريخ، مثل هذا. موثق يعني، مؤرخ وموثق؟ محقق مؤلف. نعم. كتب 70 كتابا. ما شاء الله تبارك الله. وبعدين أنا زرت عدة بلدان الإسلامية. نعم. مثلا في تركيا وفي سوريا وفي إيران عدة. نعم. أولياء والمشايخين. نعم. مثلا سيدنا مرقد الشيخ عبد القادر الجيلاني في بغداد. نعم. لكن أبوه. نعم. وأمه في إيران في منطقة الجيلان، يعني في جيلان، في سومية سرات. نعم. السيدة فاطمة أم الخير. والسيد أبو صالح موسى جنقيدوس. يعني إيه، هذا اللي يوصل والد الشيخ عبد القادر الجيلاني في منطقة في ولاية جيلان. يعني جيلان. الحمد لله. أنا زرت تركيا وهناك عدة طرق. نعم. الطريقة القادرية، تركيا هواية، الطريقة الرفاعية. نعم. وفي كونها طريقة المولوية. نعم. يرجعون على جلال الدين الرومي. مثلا. نعم. كتاب هو المشهور في اللغة الفارسية مثنوي. نعم. مثنوي مولانا جلال الدين. نعم. والحمد لله زرت عدة مرات تركيا. زرت مولانا جلال الدين الرومي. وعدة مرات أنا زرت تركيا لزيارة أبا يزيد البسطامي والحسن الخرقاني. نعم. وأول مرة جئت في العراق عام 1997. وأنا زرت كل العراق، مثلا بغداد وموصل. نعم. وهذه المرة أنا زرت بصرة. نعم. كربلاء وكوفة. نجف هم ناحية نجف. أيوة نجف. كل مرة لما آتي وأزور النجف، يعني هذه المرة 3 ليالي كنا في. نعم. النجف. يعني الحمد لله، هذا بشكر الله. وأنا زرت كمان بلاد الإسلامية أخرى كثيرة، وفي باكستان كل المناطق أنا زرت وألفت كتاب. عندي 72 كتابا وجمعت ألبومات، يعني ألبوم مصور حوالي 50 ألبوم، وأنا أعطيت نسخة لسيدي الكريم. نعم. لهذه التكية. ما شاء الله. نسخة من USB. ما شاء الله. ما شاء الله. البارحة أنا جيت في هذه التكية. نعم. وقد فرحت جدا. شنو انطباعاتك؟ أنا داد أسألك عن انطباعاتك عن زيارتك لهذه التكية. أيوة ما شاء الله. نعم. أمس جيته. نعم. وقديش فرحت يعني، وزرت كيف الطريقة الصوفية في بغداد لا يزال موزولة. نعم. وأنا سمعت كمان مثل هذه الطرق، يعني الطريقة الرفاعية والقادرية. نعم. في ديالى. نعم. وفي موصل موجودة. لكن حتى الآن ما زرته، لأنني فقط زرت في الأماكن المقدسة في موصل. نبي الله يونس عليه السلام، شيخ خديب الألبان الموصلي. نعم. واليوم جئنا وشاركنا في هذا الحفل. نعم. المبارك. الله ايام ختام. شلون تعرفت على هاي التكية؟ شلون تعرفت؟ في باكستان كنت اشوف على فيسبوك. يعني تابع نشاطات. ما شاء الله. من هناك. أيوة. من هناك. نعم. ما شاء الله. جيت اليوم مرة ثانية بناء على طلب، يعني هو قال لازم أنت. الله يبارك فيك. وفرصة لي سعيدة. الله يسلمك. جئت في هذه التكية. موفق. وجزاك الله خير وجزاه الله. هم تحس بالاجواء الروحانيه بهذا المكان؟ الشيخ حسست يعني هنا، يعني زي ما تقول، يعني قلبي مطمئن. يعني راحه نفسيه. فرحت يعني راحه نفسيه. ما شاء الله. وفرحت يعني. وهذا اهم شيء. وقول الله وقول الرسول وصلوات. نعم. الرسول ومدح الرسول، يعني ما نعم. في شيء الا غير هذا. صح. ذكر. نعم. الاولياء الصالحين. نعم. وهذا شيء يعني. تعرف المغرب كان واحد صوفي. نعم. سيدي محمد بن سليمان الجزولي. كان قوله عليكم بزيارة الأولياء. نعم. هو شوف، عندنا كل الدنيا الناس يزورون الأولياء، حتى في القرآن الكريم فانظر إلى آثار رحمة الله. نعم. ما هو الآثار في العالم؟ نعم. الآثار هو مراقد الأولياء. هي آثار. نعم. هي آثار. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن سيروا في الأرض فانظروا. فسبع مرات كلمة سيروا. فانظر في آية ثانية، فانظر إلى آثار رحمة الله. الحمد لله. ما شاء الله. وأنا زرت أرض الأنبياء والأولياء والصالحين، العراق.
ما عدة شاء مرات. الله. هاي سابع وثامن مرة أنا جيت ما شاء الله، موفقين إن شاء الله. قبل يومين كنا في بصرة، بالبصرة. في الصحابة طلحة بن عبيد الله، نعم. زبير بن زبير، العوام، نعم. حسن يوسف بصري، نعم. ابن أما سيرين. رحتوا لسلمان باك، احنا نسميه سلمان باك، سلمان الفارسي. لما نرجع، لما يوم نروح سلمان يوم في المدائن. هذا يوم الخميس نرجع من كرب، من كاظمية نعم. إلى سامرة، ومن نعم، سامرة سامرة. إلى مدائن، ومن مدائن إلى نجف السلام الأخير، ثم إلى المطار. ما نطير شاء إلى الله، إسلام. ما شاء الله، ما شاء وفرصة الله. سعيدة. الله يبارك جيت فيك. وتعرفت على الشيخ. نعم. شكرا جزيلا. أما زين كتبك مترجمة بالعربية لو باللغة الباكستانية؟ في الباكستان كل الناس يتكلمون اللغة الإنجليزية. لكن أنا تعلمت، أنا اشتغلت عدة سفارات حوالي 25 سنة. نعم. في السفارات العربية. عربية. اكتسبت هاي اللغة. أيوة. وبعدين أنا اشتغلت في المملكة العربية السعودية لمدة 15 سنة. أي ما شاء الله، ما شاء الله، يعني. ما شاء الله. أتكلم فارسية، فارس. الفارسي بطلاقة يعني. ما شاء الله. كل سنة أزور ما شاء الله. مراقد الأولياء، بايزيد البسطامي، أبو الحسن الخرقاني. أي. هذا يعني شوقي وذوقي. تعلق، عندك تعلق. التعلق الروحي. روحي بالأولياء والصالحين والأنبياء. الله يجعلك من الأولياء الصالحين إن شاء الله. يتقبل أعمالكم. آمين يا رب. ويردكم إلى دياركم سالمين غانمين إن شاء الله. آمين. الله يبارك. نشكرك شكر جزيل شكراً شيخنا جزيلاً. الجليل. الله يبارك فيك. شكرا. وعليكم السلام.